مرحبا بكم azul fellawen، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير ويكون نهاركم مهني وطيب بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. azul fellawen، مرحبا يسونا la chaîne، مرحبا سويدي درنا جديدا، مرحبا سويدي لاني يدي تزويرا ونديني عطاكم صحة سيسوني تلا سيسوني تافونسي ثنميرت نون la vidéo بوساكيني اقلبوا غاونديو la recette نغ ال dessert كينا شحال يزيد يزيد مليح مليح. ان شاء الله كي تكمل من la vidéo ما تاكارا اتولي موكلي زيطاب خدمة او تنجح ان شاء الله. كما قلت لكم خوتي، بالنسبة للفيديو تاع اليوم راح تشوفوا معايا وصفه رائعه، وصفه ناجحة 100% bien sûr. راح تشوفوا معايا تحلية بنينه بزاف بزاف. bien sûr هذه التحلية درتها في قناتي واليوم راني نعاودها باش تشوفوها، وحبيت نحطها هنايا في قناتي الثانية باش à chaque fois كي تحوسوا عليها راح تلقاوها directement. المهم هنايا خوتي، الحاجة الاولى اللي راح نديروها في هذه الوصفة راح نجيبوا ال moule هذا. bien sûr ال moule تاعنا كيما راه يبان لكم شغل مفتوح من التحت وتاني كما من الفوق. و bien sûr الا ما عندكمش ال moule كيما هذا استخدموا ال moule اللي عندكم في الدار، بصح انايا راح ندير بهذا. bien sûr راح نغطيه كامل بالسيلوفان كيما راه يبان لكم، على خاطر التحلية تاعنا راح تكون سائله، صافي لازم علينا نغطوها هكا بسلوفان من جهة واحدة برك. ومن بعد راح نحطوها هكا فوق سنيوه كيما راه يبان لكم، ومن بعد راح نبداو نديرو الكاطو من الفوق. كيما تشوفوا راح نسيي نستفوها كامل. و bien sûr خاوتي، بالنسبة للكاطو انايا درت هاد الصفه، درت ماكاو، mais بصح نتوما تقدروا تبدلوه، تقدروا ديروا اي كاطو عندكم في الدار. ومن بعد دركا راح نخليهم للطرف وراح نبداو في الوصفة تاعنا. اكني كنت دناتي حدايا كنت ولا مثل ال moule ني بلي يفتح سوا يفتح سفله، صافي خمغاسو كسيلوفان خاطر تحلية كينا شغل ساعة ساعة غيفكي. صافي اذا اسنخدمو كسيلوفان اتنسى السفله سفله سنيوه ما jetable نيه ما سنيوه inox اكني كنت هواية نسامت كخام. ومن بعد نسرسوك سفلا ال gâteau، ال gâteau اما ماكاو اما الكاطو نظن، mais ماكاو تاكد تزط مليح مليح. كما قلت لكم خوتي، بالنسبة للماكاو يعطي بنا روعه في التحلية تاعنا. ومن بعد هنايا دركا راح نبداو في الوصفة تاعنا. كما تشوفوا هنايا راني حكمت الكاسرونه هذه، ومن بعد حطيت عليها لتر تاع حليب، ومن بعد زدت تانيك 3 مغارف كبار تاع السكر، وراح نزيد 3 مغارف كبار تاع la maïzena مع 3 مغارف كبار تاع flan، flan يكون choco. انايا درت choco، mais نتوما تقدروا تبدلوه، تقدروا ديروا vanille ولا caramel، mais بصح بالوصفه هذه، الوصفة هذه انايا نحبها ب choco، تخرج بنينه بزاف بزاف. surtout درت ال gâteau ماكاو، c'est pour ça اختاريت choisit ال flan chocolat. اكلي كنت دينا دقيتي حداي الحاجة كنت مزوج خما خمغاري تلاقي كيفكي. ومن بعد راني غاس 3 طنجين ثمقرانين سكر، راني غاس 3 طنجين ثمقرانين la maïzena، راني غاس 3 طنجين ثمقرانين ال flan ماكاو، ومن بعد ناس دقيتا نجي تمقرانت المارغرين. ثورا هذا كي كني كلش بارد في بارد. هنايا خوتي كيما قلت لكم راني زدت تانيك مغرفه كبيرة تاع مارغرين. دروكا راح نخلط البارد في بارد باش نحطهم هكاك فوق الفرن وتكون النار خفيفة bien sûr. دركا راح نبقى هكا كي نخلط نخلط bien sûr النار تكون خفيفه، وراح نخلط هكاك بال fouet حتى نشوف بلي كامل المقادير انسجمت. voilà، لازم نبقى نحرك هكا في الخليط هذا باش ما تحرقلناش la maïzena وتاني même السكر وتاني même ال flan. لكن كنت دنا دقيت حدا يلق مثلا ساسا سوفلو فورنوني الا قاه نرقوي ستزرع ماشي ستزرع شغل نقيمة كنا نرقوي نرقوي انا ما فسيوك مارغريني انا ما فسيوك عند كلش ما تحس تس بلي كيبوا. ومن بعد تورا كيمي كساتيت شغل يبواو كلي كساتيت تورا السميرة سفلى الماكاونو الماكاوني. هنايا خوتي كما قلت لكم بعد ما طاب الخليط تاعنا راني نحيتو، دركا راح نحطو هكا فوق نفرغو كامل فوق الماكاو. bien sûr خوتي لازم نخليو شوية راح نديرو برك هكا داخل الفنجان ونخليه حتى يبرد تماما باش نولي ليه ونديرلو تزيين من الفوق. ديك حدايا كي كنت دينا الخليط طاكيني الا قد اذكسا كي شي الكاس ايوا كنا تجاو كذا يسمي bien خاطر حواجات حواجات الخدمة ياسر ديكور فهمتيت. ثورا غا غا ما دغا جاد ازال الكاس. هنايا خوتي كما قلت لكم راح نفرغ كامل الخليط ونخليه قيس. الكاس. وبالنسبة لهذا راح نخليه هكا على الطرف حتى يبرد، ومن بعد كي نشوفوا بلي برد راح نحطوه في ال frigidaire. mais بصح نتوما الا كنتو مزروبين تقدروا تحطوه في الفريجيدير ويبرد rapidement، mais بصح ماشي مليح للفريجيدير تاعكم. voilà كي كنت نعطي حديث هذا كي وقت جاد يسمر ماذا ولا الكاس كيف كيف جاد يسمر وبعد ادو على غورس mais كل مثل ولا زعما تخصو مثل غاشو انا مثل ال frigidaire mais يجها انتو فريجيدير كنت مثلا الحاجة يحمى ديكتو فريجيدير. فهذا كاع قرية جمعنا كنت الكاس قد قيمنا 3 جمعه خاطر حوجت الديكور. هنايا خاوتي كما قلت لكم كيف كيف هذا تانيك راح نخليه حتى يبرد ونخليه باش نديكوري به الوصفة تاعنا. voilà هنايا خاوتي بعد ما برد تماما هذاك الخليط اللي كاين في الكاس راح نحيه ونديرو داخل ال récipient، وراح ندير 4 مغارف تاع poudre chantilly، من 4 مغارف الى 5 مغارف تاع poudre chantilly راح نديرها للداخل. وراح نزيدو تانيك 5 مغارف تاع الحليب، والحليب هذاك لازم يكون بارد، فهمتوا، باش ال poudre ال chantilly تاعنا تطلع. وتاني même التحلية هذه اللي درتها في الكاس لازم تكون باردة باردة مليح مليح باش ال poudre ال chantilly تطلع تماما. voilà دركا راح نجيب ال batteur وراح نضرب كامل المقادير باش يطلعوا كامل. لكن كنت نعطي حدا اذا كيتو بعد التحلية يعني لا نستغل الكاس راس داخل récipient كيني. ومن بعد راني غاس 5 طنجاين poudre ال chantilly، راني غاس داونت 5 طنجاين كيف كي الا كلشي ديال سمول ايوا كن ال poudre ال chantilly دادي كل فهمتي. ومن بعد داوي batteur mais دبوغ batteur اذكا تاع مليح الشوارع كي كل les ingrédients كي مليح مليح اما غوجين دوك bien اثاث هذا كي تولي كومونسي تغال دوك شفحان كتولي كما قلت لكم هنايا خوتي. راني جبت ال batteur وراني ضربت كامل المقادير حتى طلعوا تماما. دركا راني نحيت التحلية اللي درتها داخل ال moule، نحيتها من الفريجيدير، ومن بعد نبدا ندير la crème chantilly تاعنا من الفوق كيما تشوفوا، ونسيي نصقمها تماما. راح نسيي نديرها مستقيمة فوق التحلية تاعنا. و bien sûr من الفوق انايا رحيت شوية من الكاطو ودرتها من الفوق. و bien sûr خوتي واش نقول لكم على البنه تاعها، البنه تاعها روعه لا تقاوم. ان شاء الله يا ربي راح تجربوا هذه الوصفة وتردوا لي بالخبر. كي كنت دناتي حدايتو هذا كينيا قريك التحلية نيك فريجيدير خدمة غاسوك لي la crème chantilly كي سفلى ماذا الديكور سفلى ماضي ماضي شراس خدمة اسخدمه زدت طوح الكاطو ومن بعد زوز غاسوك كسفلى façon شا كنتي دينا فاد زيد مليح مليح. ان شاء الله كانت سيم حتى يدنا وصل الخبر ان شاء الله يا ربي. تجربوها وتردوا لي في الاخبار في les commentaires الجايين ان شاء الله. هنايا خوتي راح نجيب الكاطو اللي رحيته داخل ال hachoir كيما تشوفوا هنايا، ومن بعد راح نسيي نديرو كامل فوق التحلية تاعنا. شوفوا خوتي الى حبيتوا تبدلوا الكاطو هذا تقدروا تبدلوه بالشوكولاته. بالشوكولاته راح تحكموا هكا morceau تاع شوكولاتة وتسي تقطعوه هكا بالموس برك، ومن بعد ديروه من الفوق. ان شاء الله يا ربي راح تجربوا هذه الوصفة على خاطر بنينه بزاف بزاف. bien sûr بزاف البنات اللي قالوا لي بلي جربناها على خاطر هذه الوصفة راني نعاود فيها برك. بزاف البنات اللي قالوا لي جربناها ونجحنا فيها وخرجت بنينه بزاف. كي كنت نعطي حداي الكاطو يا كي سالي سفلات الزيرة سالي سفلات زعما تكون مثل في مثل ستارمت شوكولا نغاشو كي كاس خمس les zigzags chocolat نغاشو. لكن كنتي هو اتفغ الحصول زاد مليح مليح ما الكاطو يا كي ما ال gaufrette داونت اتزاد مليح ال gaufrette ثورة غادي تكساس داخل ال moule كيني اتولي مثل امشي تفا كما قلت لكم خاوتي. درك راح نحيها من ال moule وتشوفوا كيفاش خرجت. اما لا خاوتي الى هنا لحقنا la fin تاع la vidéo. الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش برك بال like لدعم القناة وتاني commentaire ويتابونا اللي مازال ما اشتركش ويضغط على زر الجرس ليصله كل جديد. bien sûr خوتي هذا الفيديو حبيت تبارطاجيه كامل لاصدقائكم وتانيك اقاربكم وتانيك même les groupes اللي عندكم في الفيسبوك ولا بارطاجيوه au maximum هكا باش تكبر القناة تاعنا ان شاء الله وتانيك تكبر العائلة تاعنا. دوكا راح نحي ال moule وتشوفوها كيفاش خرجت. كي كنت ديناتي حتى la vidéo كيف غاتبارطاجي تبارطاجي maximum اما ودي ونيتيتين اما ودي وني قارفن اما ذا دي les groupes دي les pages وكل الفيسبوك بارطاجي maximum ايوا كن تواشلتنا سيمون ان شاء الله. إيه أرذاكي بضد ثقا la vidéo على فيديو ان شاء الله وتسوي مثلا كان جمتي like commentaire تابونيت مازالو تابوني لا تاكتيفي la cloche وكنا سيدي جديد الى نفلاشيني. إيه bye bye ارتين من الليل ان شاء الله مع السلامه.